السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم الصديقات والأصدقاء. اليوم فاجأنا النظام السوري بمفاجأة ظريفة ولطيفة. عم بيحكي لنا أنه هو عنده هيئات قانونية وهيئات محاسبية ليس على مستوى الوطن فحسب وإنما على مستوى العالم. في شيء بسوريا اسمه هيئة مكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب ومكافحة الفساد وتمويل الإرهاب. هذا كله هيئة واحدة تيجي يعني دفعة واحدة، بقج واحد. هيئة مكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب ومكافحة الفساد، سحبة واحدة. هاي هيئة يعني لم نرجع لها. وبنفس الوقت الأسد بيعتدي على المياه الإقليمية اللبنانية وبيسرق 750 كيلو متر مربع من مياه لبنان حسب زعم بعض أساس اللبنانيين. أساس اللبنانيين بيقولوا أنه هم رسموا الحدود والأسد رفض يرسم، ورفض يبعث لجنة، ورفض أي مشاركة للبنان بتقسيم المياه. هو رسم لحاله وهم رسموا لحالهم. هم خاطبوا الأمم المتحدة بال 2017 وثبتوا حدودهم المائية، والأسد ما ثبت شيء بالأمم المتحدة. والآن لزم شركة كابيتال الروسية بالتنقيب، لزم العقد للشركة الروسية بالتنقيب على الغاز في المتوسط، وتجاوز كما يزعم الساسة اللبنانيون 750 كيلومتر مربع. وكان اليوم يعني سمير جعجع عم بيطالب لبنان، حكومة لبنان ورئيس لبنان والحكومة المنصرمة المنحلة، انه لازم يتصرفوا فورا اتجاه هذا الاعتداء السافر على المياه الإقليمية اللبنانية. طبعا لما بيكون الحكي عن المياه الإقليمية اللبنانية أمر عادي، انه في مياه إقليمية لبنانية ولازم يعني الحكومة اللبنانية تسعى للحفاظ عليها. واحنا بالمقابل لازم نسعى. يعني انا حكيت قبل، اذا تذكروا قبل يومين ثلاث كنا عم نحكي بموضوع ترسيم الحدود، ترسيم الحدود البرية والبحرية مع لبنان ومع غير لبنان. يعني ما بصير تظل الحدود سايبة إلا لمصلحة الإرهابيين. يلي بيستفيد من سيبان الحدود، من تسيب الحدود، هم الإرهابيين فقط، سواء كان بشار وسواء كان حسن. يعني المواطن اللبناني والمواطن السوري أكيد هو متضرر من تسيب الحدود وفلتانها. فما بالكم بالحدود البحرية. يعني الحدود البحرية معناته لما كان زماناته بعام 2000 وقبل ال 2000 من 90 لل 2000 كان في 31 ميناء غير شرعي على سواحل المتوسط السورية لحالها. يعني شيلة هلال الأسد، شيلة سليمان الأسد، وشيلة دريد الأسد، وشي مش عارف مين، وكل واحد عامل ميناء لحاله. هاي الموانئ كانت ممتدة. يعني حتى لبنان فيه كثير كان موانئ أيضا غير شرعية، بما فيها ميناء بيروت كان فيه قسم غير شرعي ويتم عليه حسن نصر الله. مش هذا الموضوع اللي بدنا نحكي عنه، والموانئ وهي قصة ثانية. اللي بدنا نحكي عنه انه شلون تتصرف حكومة الأسد اتجاه لبنان، ما زالت تتصرف انه ما بدها تتفق على شيء محدد، ما بدها ترسم الحدود البرية، ما بدها ترسم الحدود البحرية، رغم انه البريطانيين دخلوا ونشروا 190 نقطة مراقبة عن طريق الجيش اللبناني. يعني عززت او دعمت الجيش اللبناني من اجل انشاء 190 نقطة مراقبة على طول الحدود السورية اللبنانية. لكن اليوم احنا من حقنا كسوريين، مش من حقنا، من واجبنا كسوريين اليوم نحكي بمدينة اسمها القصير، مدينة مغتصبة، هيك اسمها، مدينة محتلة، هيك اسمها. لما بنحكي بالجولان نحكي بالقصير. لما بدنا نقول العدو الصهيوني احتل الجولان بنقول العدو الإيراني احتل القصير. هذا اسمه احتلال، ما في له اسم آخر، ما في أي توصيف آخر لوجود حزب الله في مزارع ومساكن وبيوت القصير إلا هو احتلال، ما له مسمى آخر. لما بده يطالب سمير جعجع مع احترامنا له أو جنبلاط أو أي سياسي آخر في لبنان بالمياه الإقليمية اللبنانية، احنا عم نطالب بالأرض. أقل ما هنالك المياه ما فيهاش سكان، ما فيهاش منازل تهدمت، ما فيهاش مقابر للشهداء تم تشويهها وتم تدميرها وتم العبث فيها. انتوا عم بتطالبوا بمي مالحة، احنا عم نطالب بأرض، بسكان، بشعب كان موجود على هاي الأرض.
لما انتم بدكم تطالبوا احنا بدنا نطالب ايضا. حقوقنا لدى لبنان اليوم اكبر من حقوق لبنان ب10,000 مليون مره. نحن لا ننكر انه في للبنان حق بالمياه او كذا، هذا يتبع يعني مثل ما قال سمير جعجع للجان التقنيه تطلع وتحدد وتقيس وتحسب والى اخره. في قوانين دوليه ناظمه، في قوانين دوليه ناظمه لترسيم الحدود البحريه، لكن شو هو القانون الناظم لاستعاده القصير الى سياده الاسد، السياده السوريه؟ مش عم بقول بدي اياها تتبعوا لي اياها، لا للائتلاف ولا للجيش الوطني ولا للمحيسني، تبعوها للاسد. الاسد الان لا يجرؤ، بشار الاسد نفسه لا يجرؤ دخول مدينه القصير، ممنوع من دخول مدينه القصير كما هو ممنوع من دخول مدينه حلب. الاسد ممنوع من يوم تحررت حلب ما دخلها، ممنوع. والقصير ممنوع. لما احنا بدنا نحكي، لما بدنا نطالب، لما بيكون في حقوق، لما بيكون في محاكم، لما بيكون في نظام، والله احنا جاهزين وبنفتح مثل ما بقولوا يعني بنفتح صدرنا للمشارعة. يلي بده يشارعنا يتفضل. احنا بنطالب بأكثر من 4-5 آلاف شهيد من مدينة القصير لحالها، مدنيين وغير مدنيين وأطفال ونساء وإلى آخره. لما الخرفان ميشيل عون هذا الأهبل بيطالب انه والله بيقول انه والله السوريين شكلوا ضغط على الاقتصاد. يا اخي شغلتك بسيطة يا ميشيل عون، اسحب حسن نصر الله من القصير ورجع القصير عليها وانتهت القصة. بنحل لك مشكلتك ب5 دقائق. يعني انت ليش ما عاملها قصة وسلافة وعم تشحد على السوريين وما عندكم مش اساسا دخل بلبنان الا المواطن السوري؟ اليوم الدخل الوحيد للبنان لدولة لبنان هو المواطن السوري والمساعدات الاممية والمساعدات الخليجية يلي بتيجي للمواطن السوري بتنهبوها. هذا الدخل الوحيد. مثل الاسد بقول لك الدخل الوحيد تبعنا هو الارهابيين، كان يجيهم دولارات ويصرفوها عندنا. هيني هذا اللي عم بصير يا اخوانا. شغله ما بدها يعني لا سياسه وسياسيين واجتماعات، شغله واضحه بسيطه جدا. في عندنا احنا مجموعات مقاتله ارهابيه، جرائم عابره للجغرافيا موجوده في البوكمال والميادين لحسن نصر الله، وموجوده بالقصير والى اخره. تنسحب هذه المجموعات القاتله المجرمه وخلي هالمواطنين اللي بلبنان يرجعوا على بيوتهم. كفى الله المؤمنين شر القتال. وخلي المواطن اللبناني يرغد يعني بعيشه الهنيء مع ميشيل عون وحسن نصر الله وسمير وكل البشريه. اللبنانيين الكيوت خلهم يمارسوا حياتهم وديمقراطيتهم واقتصادهم المزدهر. احنا والله معاهم. يعني مثل ما بقول المثل، لا كان جارك بخير انت بطرفه. يعني انت بنعمه، طالما جارك بنعمه انت بنعمه. احنا نتمنى ان يزدهر لبنان وان يكون لبنان، يعني احنا بالعكس اسر سرورنا لبنان والاردن. يكون الممتازات هيك ومواطنهم مرغرد ومنعنش، تلحقنا نعنش شوي. بس النعنشه ما بتصير على الحدود البحريه وتنترك الحدود البريه. يعني كان احنا كنا نتمنى على الدكتور سمير جعجع انه يحكي بالحدود البريه ايضا، انه تعالوا نشوف مزارع شبعه سوريه ولا لبنانيه، تعالوا نشوف القصير سوريه ولا لبنانيه، خلينا ننهي هالكم نفذ هذول هالمشاكل العالقه. واحنا والله مع لبنان، شعب لبنان بكل طوائفه، احنا ما عندنا اي مشكله مع شعب لبنان، عندنا مشكله مع عصابه اجراميه قاتله عابره للحدود اللي هي عصابه حسن بس. لا لي مشكله مع البطريرك الراعي، ولا لي مشكله مع العونيين، ولا لي مشكله مع شو اسمه الكتائبيين، ولا لي مشكله مع التقدميين الاشتراكيين، ولا لي مشكله مع حدا. هاي سياستهم ببلادهم، بيسموا حالهم احزاب مثل ما بدهم يصطفلوا. انا بيهمني انه في عندي عصابه قاتله هجرت اهلي، هجرت ناسي من مدنها وقراها، واحنا بنطالب من هاي العصابه الانسحاب، وبنطالب من الامم المتحده ومن كل المؤسسات والمنظمات الدوليه المساعده والمساهمه، يعني في حفاظ على ضبط الحدود وحمايتنا من مخدرات ومتفجرات حسن نصر الله. هذا بالنسبه للحدود اللبنانيه البحريه اللي اغتصبها وسرقها طبعا بشار الاسد، وحسن نصر الله ما معه خبر، يعني مسوي حاله نايم، مسوي حاله ميت. لما الموضوع بيتعلق ببشار الاسد مسوي حاله ميت، لانه محور واحد، محور مقاومه
يعني سواء إيران أخذت لبنان، وسواء الأسد أخذ لبنان، وسواء هذا كله يعني في البيت الداخلي. بالنسبة لحسن ما في مشكلة، يعني ما في شيء، ما في سرقة خارجية تعتبر. طيب، بنيجي لهيئة مكافحة غسيل الأموال والإرهاب وتمويل الإرهاب والفساد. اليوم أصدرت قرار والله ما بعرف شو هو القرار، معاقبة ولا يعني ملاحقة لرجب طيب أردوغان وأحمد داود أوغلو ونصر الحريري وعبد الحكيم قطيفان ووليد جنبلاط وسليمان عودة، ويعني شيء من أقصى اليمين وشيء من أقصى اليسار. يعني مو مخلين حدا إلا ذاكرينه بالجردة. يعني قال غسيل أموال وتمويل إرهاب يعني والله كنت دورت شي ساعة بلشي ألاقي اسم يعني ترامب، ما لقيت، رغم أنه ذكر يعني القرار اسم بعض المؤسسات الأمريكية الإغاثية اللي هي بتعمل بأمرة وزير الخارجية الأمريكي وبتعمل بأمرة الرئيس الأمريكي. أنا والله يعني الأسد حقيقة يعني بيعبي عيني أحيانا، يعني بيطلع معه، يعني الولد إذا حصر دماغه حقيقة بيطلع معه. إنه كل هالعقوبات على كل هالدول وكل هالشخصيات، شي وزراء وشي رؤساء وشي شيوخ بالخليج العربي وشي يعني شي كثير القائمة، يعني طائفة معه. يعني الحقيقة أنا هذا الولد لما بيحصر دماغه حقيقة بيعجبني، بس لحد الآن ما قدر يطالع عقوبة واحدة برئيس حكومته السابق، ولا برئيس حكومته الحالي، ولا وزير من وزراء الفاسدين، ولا ضابط أمن من ضباط الفاسدين. يعني أنت بدك تقنعني أنت بدك تصدر عقوبات بأردوغان وأنت مش قادر تعاقب عندك ضابط، ولا أبو علي خضور اللي ريحته طالعة بكل الوطن العربي، كل الناس بيقول لك أبو علي خضور اللي نهب البلد، وأنت مش قادر تعاقبه. بدك تقنعني إنه أنت رايح تعاقب يعني أحمد داوود أوغلو رئيس وزراء تركيا السابق وأردوغان رئيس الدولة الحالي. يعني طبعا مش دفاعا عن حدا، يعني مشان ما حدا يفهم الحكي على كيفه، بس يعني يلي بيكبر الحجر ما بيضرب، والكلب يلي بيعوي ما بيعض. الكلب احفظوها هاي، الكلب اللي بيعوي ما بيعض، وهذا زلمتنا كلب بيعوي. شو؟ كلب وبيعوي، يعني لا تخافوا ما بيعض، بس طخي على الارض بيبهرب بفل بلوح بذيله. فيعني لما بدها تكون هاي الهيئة تبع غسيل الأموال ومكافحته وبتفرج على واقع البلد، بنتفرج على واقع البلد اللي هي فيه مصيبة الفساد اللي بسوريا. طيب هاي الهيئة شو بتشتغل؟ يعني المفروض يكون عندها إصدار يومي، كل يوم 50-60 فاسد من بشار ونازل، لأنه لازم يحاسبوا بشار أيضا على القوانين والمراسيم اللي أصدرها لرامي وفصلها على قياسه، لأنه أساس الفساد هو تشريع الفساد. يعني بشار الأسد بمرحلة من المراحل هو والدردري ومحمد الحسين كان عملهم إيجاد تشريعات خاصة بالفساد، تشريعات خاصة بالفساد. محاكمة رامي الأخيرة عن طريق محكمة الهيئة الدستورية ومش عارف شو المحكمة الدستورية، هذا نوع من أنواع الفساد، فساد حقيقي. ما بيحق له يحاكم رامي بهذه الطريقة، ما بيحق له، القانون لا يجيز ذلك. هون في فساد، في تسلط على القضاء، في مصادرة لرأي القضاء أو للمحكمة اللي عم بيعمله بشار الأسد. في فساد بهيكلية الدولة. لا يجوز أن يكون رئيس الدولة هو يعني رئيس هيئة القضائية العليا في الدولة، ما بيجوز، ما بصير. لازم تكون القضاء مستقل. شلون مستقل ورئيس القضاء هو رئيس الجمهورية؟ ما بزبط. إذا في فساد، إذا إحنا اليوم عم نبلغ رئيس هيئة الفساد مكافحة الفساد وغسيل الأموال ومكافحة الإرهاب وإلى آخره أن يلقي القبض على بشار الأسد بصفته فاسدا ومفسدا للدولة السورية. إذا أنت رئيس هيئة، طيب لمين تتبع الهيئة هاي؟ لازم تكون أيضا هيئة مستقلة، لا تتبع لوزير عدل ولا تتبع لقصر جمهوري ولا حدا. يعني لازم يكون في أساسا نيابة عامة في الموضوع،
مش هيئة إعلاك مصدي موظفين. لما أنا بدي أحكي بقضايا قانونية، مكافحة إرهاب، بدي أحكي بغسيل أموال، بده يكون في قضاة كل واحد راسه يعني قد قاطرة التراكتور، قاري تشريعات دولية راسه يعني قد القاطرة تبع التراكتور تماما. القاضي يلي بده يشغل منصب عضو في هيئة مكافحة الفساد ولا مكافحة الإرهاب ولا غسيل الأموال، مش موظف يعني معه ليسانس محاسبة ولا معه ليسانس تجارة واقتصاد بده يشتغل بلجنة لمكافحة الفساد. الفساد هذا ما عندك الفساد، مين بدك فساد؟ مين اللي سمي لك اياهم يعني وبسمي لك كل واحد شلون سلسل امواله. وسيم قطان وسامر فوز وعلي خضور وكلهم بنعرف شلون عم تمشي الاموال ومنين عم تقضى وين عم بتروح وين عم تيجي، كله معروف. هذا كله فساد مشرعا تحت ظل القانون، تحت ظل القيادة الحكيمة. لذلك بنشوف احنا بنقول لكم انه اللي بيكبر الحجر ما بيضرب، والكلب اللي بينبح ما بيعض. يعني هذا عم بيطعم جوز فارغ لشعبنا، انه والله عم بكافح فساد، وانه في علي مؤامرة دولية، وانه الخليج العربي ما بعرف وشو، وانه اردوغان ما بعرف ماله ولك ذريبة ترحلتك يا بهيمة. ولك الحرامية عندك، وانت قلت بدا اساسا انت قلت للصحفيين انه الحصار الاقتصادي ما اثر فينا، يلي اثر فينا الفساد. نعم هناك فساد، انت قلت نعم هناك فساد. طيب ولك يا جحش فرجيني شيء فاسد حبسته. لك صار لك 20 سنة حمار، قصدي رئيس يعني 20 سنة، ها؟ كم واحد حبست بتهمة فساد؟ لك ليش ما بتعلنها الأحكام عن ملاء؟ أنه والله المحكمة القاضي الفلاني، محكمة البداية، محكمة الجزاء، محكمة الجنايات، محكمة النقص، صدقة لك هيك خلينا نقرأ شيء قانوني، حالة قانونية بالبلد، حالة قانونية عالجت حالة فساد حتى المواطن يثق فيك ويثق بحكومتك، يثق بسلطتك. يا جحش جاي تقول لي هيئة وما هيئة، ولك ما بدها هيئة. الهيئة بتمسك الفاسد بتجهز له ملفه وبتسلمه للقضاء. القضاء بيمشي بالقضية، القضاء النزيه العادل بالدليل والحجة والبرهان والوثيقة. بحكمه حاكم بداية الجزاء بتحكمه، ولا الجنايات ولا الجنح، ولا بتحول نظاميا حسب قاضي التحقيق. إحالة قاضي التحقيق بتكون يا جحش، في قاضي تحقيق هو بده يعمل الإحالة، هو اللي بيحدد وين بده يودي هذا المتهم الفاسد او الارهابي، الى الجنح ولا الى الجنايات ولا الى جهنم الحمراء اللي تشيلك ان شاء الله. لك صار لك 20 سنه حمار ما عم تفهم مش عم بدك تشتغل يا زلمه. تعال علمك يعني يطلعوا بياسين يقول لك انه هيك لازم تشتغل انت. لك شو هاي هيئه الجحوش هاي اللي بدها تعاقب الكره الارضيه؟ لك هذول بدك تحيلهم كل واحد له ملف، بتحيله لقاضي التحقيق، بيجي قاضي التحقيق بيستدعي رجب طيب اردوغان بيحقق معه وبقول له يا رجب احنا قررنا نحولك على محكمة الجنح ولا الجنايات ولا الأحداث. بجوز يحولها محكمة السير. ها؟ شو اللي انت جايب لي كم مصروع كم أهبل بتقول ما هذول هذا هيئة ما بعرفوا شو، هيئة مكافحة السكر والأمر بالمعروف والنهي عن السكر. شو المسخرة هاي يا زلمة؟ يا زلمة وين القضاء اللي عندك؟ وين وزارة العدل اللي عندك؟ وين النائب العام اللي عندك؟ وين نائب عام الجمهورية ما يرفع دعاوى بحق هاي الناس ويلاحقها ويتعمم اسمها بالنشرة الحمراء بالانتربول الدولي؟ جاي تتهبل علي يا زلمة، بتقول والله في عندي لجنة ما بعرف شو قالوا انه يلا جيبوا عبد الحكيم قطيفان وسليمان عود عاقبوا لنا اياهم. ولك شو هبل انت؟ ولك في براسك وش يا زلمة؟ بعدين يعني فهمنا هالمؤامرة شلون جاب سليمان عودة ها والعريفي ما بعرف مين وعبد الحكيم قطيفان، شلون زبطت معك السلافة هاي يا زلمة؟ شيء مش اخر الشرق وشيء من اخر الغرب. هاي الكرة الارضية يا زلمة، يعني بتآمرين عليك الاسلاميين والعلمانيين والليبراليين والاشتراكيين والوحدويين والملحدين والمتدينين كلهم بتآمر عليك يا زلمة. هاي متخرة، اذا ما فيش حدا معك بالعالم، اذا ما فيش حدا معك بالعالم يا زلمة. طب على شو مقربط بالكرسي؟ إذا العلمانيين قرفانينك والمتدينين قرفانينك والإسلاميين قرفانينك والليبراليين قرفانينك والاشتراكيين قرفانينك، طيب أنت شو قد منزل طيزك بعد شو بتسوي قاعد يا خرا؟ شو بتسوي قاعد يا زلمة؟ بعدين تعال أقول لك شغلة ثانية، أنت السالفة يعني أنت كل يوم بتطلع لي بهالنشرة
انه عندنا كم الف دوله متآمره علينا، وعندنا الارهابيين حطموا مولدات الكهرباء، وعندنا الارهابيين الامريكان سرقوا لنا الايش الزيت غازات والمازوتات، وعندنا الارهابيين الاتراك سرقوا لنا الفستق الحلبي، وعندنا انت يا خرلك يا شو بتشتغل ناطور صحراء؟ ولك انت ناطور صحراء؟ شو بتشتغل؟ اذا كل هذا صاير فينا يا زلمه، وانت بتقول انه هذا كله صاير فينا، انت اللي بتقول. طيب انت شو شغلتك؟ ولك شو بتشتغل انت؟ يعني شو انت بالضبط مهمتك في هذا الوجود؟ يعني لا كافحت ارهابي، ولا حبست ارهابي، ولا قضبت ممول، ولا القيت قبض على دونالد ترامب، ولا عملت شيء يا زلمه. شو يعني؟ شو رايك نحارب الليبراليين والاشتراكيين والعلمانيين والملحدين والمؤمنين مشان جنابك؟ هذول كلهم ما ضلش حدا بالعالم يا زلمه، ما ضلش حدا بالعالم. اذا الشيوعي متآمر عليك، الشيوعي حزب العمل الشيوعي ورابطه العمل الشيوعي متآمر عليك، وسليمان عوده والعريفي متآمرين عليك، والعرعور متآمر عليك، واردوغان واحمد داوود اوغلو متآمرين عليك، وامراء الخليج متآمرين عليك، وامريكا والاتحاد الاوروبي متآمر عليك يا زلمه. وشو هاي المصيبه وين طيبه؟ يعني انت شلون بدك تصمد في وجه هذول كلهم؟ طيب اعطينا هالخطه يا زلمه، يا زلمه اعطينا الخطه اللي بدك تواجه فيها الكره الارضيه يا زلمه. شو الخطه؟ بدنا نيجي نواجه معك، بس فهمنا شلون يعني، ارسم لنا الماخوذه الخطه هاي اللي بيقولوا عنها، تا نفهم شلون بدنا نقوس عليهم هذول ملعونين الوالدين اللي هاجمين علينا يا زلمه. يا زلمه انا اللي بهجم عليه، انت اتركهم علي، بس اعطيني الخطه واتركهم علي يا زلمه. يا زلمه انت واحد تافه وكذاب ودجال ومنافق وضيع، انت تحت يا سيد الرئيس. الله يلعنك، كل ما هز الكلب بديله. السلام عليكم.